تشوفوا هكا تقدمين من بعيد. هذوك اخويا رحله ميمونه. حولت المناظر عرفت. لو كان مقدم لنا الاسم واللقب والجمعيه اللي تنتمي لها، وتقدم التظاهره في اطار اللي صارت اليوم ما بين دار الثقافه ابراهيم الرياحي الدستور وفوج الكشافه بتستور بقياده القائد نصر الدين المنسي. عرفات مرزو رئيس جمعيه اكسبلوراليس، ولا بالعربي الجمعيه التونسيه للاكتشاف والاستكشاف. نحن اليوم مع الاصدقاء في الدستور في مبادرة أولى، نصور مبادرة أولى في تونس اللي هي كانت عبور مجردة، نهر مجردة بالكاياك. الكاياك عوارض بالقاذف ومونوبلاس يهزوا عرض واحد. التجربة هذه عندها برشا أبعاد. البعد الأولاني حبينا نعملوا رسالة صلح بينات العباد وبينات الواد، ونقولوا راهو الواد ماهوش مجهول كان لمصب الزمن، وعنده استعمالات أخرى بخلاف الري. منهم حاجة مهمة برشا نحكيو عليها توا برشا في التلفزة والعباد تحكي عليها، اللي هي السياحة البيئية. السياحة البيئية إنه كل منطقة يتعدى منها الواد، إذا توصل تستحفظ على الواد نتاعها نجم تصنع منه مصدر رزق عن طريق عباد تتمتع في الواد هذاك وتحوس في الواد هذاك بعدة طرق، منهم الكاياك ومنهم البيدالو ومنهم الرياضات اللي يتعاملوا في البحر كل ينجم يتعاملوا في الواد. عاد يعني نحن بانيينها الفكرة هذه. قلنا زادة البعثة باش تهتم زادة بجانب آخر مهم وهو الجانب العلمي. معنا سي رضا العوني اللي هو خبير في البيئة. عملنا إلى حد الآن باش نخرجوا إن شاء الله يعني دراسة على الجانب العلمي والجانب الحيواني والنباتي نتاع الواد. شنو هي نوعية الحيوانات الموجودة، شنو هي النباتات الموجودة، على خاطر تما برشا بلايص بعاد على الكيسات، بعاد على مناطق العمران، ويمكن يكونوا ماهمش معروفين مليح. ثم جانب آخر زاد جانب إنه هو عنده السبب الأول والأولي اللي نحن اليوم في الدستور، إنه هو جانب التحسيسي. عاد وقت اللي نحن متعدين. ثم بعد آخر بعد مهم جدا اللي هو كان السبب الأول اللي نحن هون اليوم في الدستور، إنه هو البعد التحسيسي. البعد التحسيسي اللي لقينا روحنا باش نتعداو من برشا بلايص مهمين، برشا مدن مهمين على الواد. قلنا
علاش ما نمشيوش نقابلوا الاهالي ونحكيو معاهم على الواد، على الجانب نتاعو الايجابي نتاع الواد، نحكيو مع الصغيرات بالاساس. وهذا شنو اللي تم هوني في دار الثقافه سيدنا ابراهيم الرياحي. وكان الحق نشاط بامتياز مع المشاركه زاد مع الكشافه، كان نشاط خارق للعاده. تلاقينا فيه مع صغيرات، حكينا معهم بالتنسيق مع وزاره البيئه، كانت موجوده زاد، عطات دي دوكيمون، كان المخبر البيئي موجود، الصغيرات الكل طلعوا للمخبر البيئي وشافوا لي زاناليز اللي تعملوا نهارتها لجوء المهام تعملوا في الواد. كان نشاط يعني دو تيران، نشاط نتاع مش كان تيوريكا ومش نظريكا، هو عملي. حكينا بعد زين صغيرات برا وشافوا شنيا الواد، شنيا التلوث نتاع الواد. ونتصور ثم حاجه هكا فكره جديده جات، انه الواد بخلاف انه يعوموا فيه في الصيف، ينجموا يعملوا زاده نشاطات اخرى فيه. يعطيك الصحه سي عرفات.